بيبدأ المسلسل سنة 2009 في دار لرعاية الأطفال الأيتام اسمه دار الشمس، وبنشوف مجموعة أطفال بيحلقوا شعرهم، من بينهم ولع ومفتاح، وبنعرف إنهم أقرب طفلين لبعض، نفس الجسم والملامح والطباع والاهتمامات تقريبا. وبعدها بنشوف واحد من المشرفين بيضرب طفل، وباقي الأطفال بيتدخلوا عشان يدافعوا عن زميلهم، وبيبقوا شايفين إن أي إيد بتترفع على واحد فيهم كأنها اترفعت عليهم كلهم. وبنشوف بعدها الأطفال في المدرسة، وبيعرفهم المدرس إن درس النهاردة عن مصر أم الدنيا، فبيسألوا واحد من الأطفال هم أولاد مين، وبيظهر إن ولع ومفتاح في بالهم نفس السؤال، وبيسمعوا نفس الإجابة المعتادة إنهم ولاد الشمس. وبنروح لسنة 2025 وبنشوف ولع ومفتاح وهم مستنيين قطايف وألمس صحابهم واللي بيبقوا متأخرين، وبيظهر القلق على مفتاح لما بيعرف إن الشنطة اللي المفروض يستلموها مع قطايف، وبيبقى شايف إنه لخمة وما بيعرفش يتصرف، وبيوصل قطايف ومعاه ألمظ، وبيلاحظ مفتاح إن الشرطة جايه وراهم، فبيقرروا يهربوا. وبنعرف إن كل واحد منهم ليه قصة. مفتاح اتسمى بالاسم ده لأنه كان بيقدر يفتح أي باب في الدار، واللي سماه ماجد مالك الدار، واللي كل الأطفال اتعودوا يقولوا له يا بابا. وبنعرف إن مفتاح مميز بالذكاء والخفة والسرعة والخجل كمان، ومن سنين ست اسمها كوثر اتبنته، ولما ربنا رزقها بطفل رجعته الملجأ تاني، ومن وقتها هو بيكرهها جدا هي واسماعيل زوجها. وبنعرف إنه ولع مشهور إنه جدع جدا مع إنه غشيم وأفعاله متهورة، بس أصحابه بيعتبروه ظهرهم اللي بيتحاموا فيه. وبنعرف إنه أكتر واحد قريب من ولع، وبيعتبره أخوه، وشاف إنه الحاجة الوحيدة اللي طلع بيها من الدار. وبعدها بنشوف ولع وهو بيولع نار عشان يبعد الشرطة عنه، وفجأة بتقع منه صورة فبياخدها بسرعة قبل ما تتحرق وبيبوسها. وبنعرف ان الصوره كانت معاه لما اتلقى على باب الدار، وطول عمره بيتمنى انه يلاقي صاحبه الصوره ومقتنع انها والدته. وبعدها بنشوف قطايف وهو بيحاول يهرب، وفجاه بتقع منه الشنطه، ومن حسن حظه ان الضابط ما بيشوفهاش، وبيوصل مفتاح وبياخدها وبيهرب، وبينجحوا كلهم انهم يهربوا، وبيوصلوا لصالون شعيب الحلاق، وبنعرف انهم متعودين يتجمعوا عنده لما بيحصل اي كارثه. وبنشوفه هو بيحلق المفتاح، وبنعرف ان شعيب اكتر واحد بيفهمهم من وقت ما كان بيحلق لهم وهم اطفال في الدار. وبيجي دور قطايف، وبنعرف انه اكتر واحد مثقف فيهم لانه قرا 36 كتاب، وطول الوقت بيتباهى بيهم قدام زمايله. وبعده بيجي دور ألمظ، اكتر واحد متمرد وشاف ان الدار سجن ونفسه يهرب منه. وفي اللحظه دي بتوصل الشرطه وبيقبضوا عليهم، وبيوصل ولع فبيحاول شعيب يوقفه عشان ما يتقبضش عليه هو كمان، لكنه بيبقى مصر، وبيطلب من الضابط ياخده مع زمايله لانهم طول عمرهم متعهدين ياكلوا اكله واحده ويناموا نومه واحده. وفي الوقت ده بنشوف عبيد مساعد ماجد وهو داخل ومعاه جاكيت البدله وبيساعده يكمل لبسه، فبيسالوا ماجد لو ان الصحفيين وصلوا، فبيبلغوا انهم على وصول، وبيبقى واضح انه متوتر جدا. وبنرجع وبنشوف ألمظ وهو بيلوم قطايف لان الشنطه وقعت منه، فبيرد عليه باسلوب المثقفين وبيتهمهم انهم جهله لانه قرا 36 كتاب، فبيتريق عليه ولع، وبياكد له ألمظ انه لو اتكلم انجليزي هيفهموه اكتر. ولما صوت هزارهم بيعلى بيطلب منهم واحد من المساجين يوطوا صوتهم، فبينصحوا مفتاح يتجنبهم عشان ما يحصلش خناقه، وبيقدم له سجاره رشوه عشان يسكت، وبيطمنه انه هيخرجوا بعد شويه. وفي الظهر بيعمل ماجد حوار مع التلفزيون عشان يدافع عن نفسه بعد الكلام اللي اتنشر عنه في الجرايد، وبيأكد للمذيع انه بيعتبر كل الاطفال ولاده. وفي نفس الوقت بنشوف تاني الصحفيه اللي نشرت المقال وهي مع رئيس التحرير جمال اللي بيسالها عن مصادرها، فبتتوتر وما بتعرفش ترد، فبيبلغها انه عنده خبر ليها. ولما بيظهر انها متحمسه جدا عشان تعرف الخبر بيصدمها انها مرفوضه. وبالليل بنشوف ماجد وهو خارج من القسم ومعاه مفتاح وزمايله، ولما بيسالهم عن الشنطه بيكذب عليه مفتاح وبيقنعه انها ضاعت منهم لما كانوا بيحاولوا يهربوا، فبيبلغهم انه هيجيب الفلوس بطريقته، فبينفعل ولع وبيبقى شايف انه ما ينفعش يخلف وعده معاهم، فبيتضايق ماجد من طريقته الحاده، وبيتدخل مفتاح عشان يهديه، وبيأكد لماجد ان مفتاح اعصابه تعبانه بسبب الموقف اللي تعرضوا له. ولما بيمشي بيعرفوا مفتاح انه كان بيحاول يهدي ماجد عشان ما يرجعش الدار ينفعل على الاطفال اللي هناك، وبيقترح عليهم انهم يجيبوا عشاء. وبعد شويه بنشوف ولع وزمايله في الدار وهم جايبين معاهم اكل كتير للاطفال، وبيظهر انهم بيحبوهم جدا وبيتعاملوا معاهم كانهم اخواتهم الصغيرين. والصبح بنشوف ولع في المكان اللي بتشتغل فيه سحر البنت اللي بيحبها، وبيقرر يشتري لها هديه. وبعدها بنشوفهم هم خارجين مع بعض، وبيحكي لها انه انقذ الصوره في اخر لحظه قبل ما تتحرق، وبيحكي لها انه بيحب الصوره دي ومحتفظ بيها طول الوقت لان ايد والدته لمستها، وبيبقى حاسس انها فعلا معاه. فبتنصحه سحر يبطل تفكير في الموضوع ده عشان ما يتعبش، فبيعرض عليها انهم يتجوزوا، وبتساله هتعمل ايه مع ابنها اللي تقريبا في نفس سنه، فبيتضايق وبيعرفها ان ابنها من سن الاطفال اللي في الدار اللي بيعتبرهم ولاده، وبيوعدها انه لو اتجوزها هياخد باله من ابنها، فبتطلب منه يسيب الدار عشان توافق تتجوزه، فبيعرفها انه مش هيقدر يعمل كده لانه بيعتبر اللي في الدار اخواته، وطول الوقت حاسس انهم مسؤولين منه. وفي نفس الوقت بيبقى مفتاح بيقابل سعاد حبيبته، وبيتضايق لما بيشوفها بتبكي، وبيسالها عن السبب، فبتعرفه انها بتبكي لانه وحشها، فبيتريق عليها وبينصحها تبطل نكد،
وفي الوقت ده بيجي لها مكالمه من والدتها وبتعرفها ان اخوها محتاج عمليه ب 3700 جنيه تقريبا، فبتتضايق اكتر. ولما بتعرف مفتاح بيقترح عليها يخلي ولع يلعب ماتش ملاكمه عشان يجمع لها الفلوس، وبينصحها ما تجيبش سيره ان الفلوس دي ليها لان ولع ما بيحبهاش، فبتعرف ان هي كمان ما بتطقوش. وبالليل بنشوف تهاني وهي بتتسحب وبتراقب المخزن اللي بيشتغل فيه اطفال الدار في تغليف الادويه المخدره، وبتصورهم عشان تثبت صحه كلامها. وفجاه بيوصل ماجد فبتتصدم لما بتشوفه. وفي نفس الوقت بنشوف ولع وهو بيلعب ماتش الملاكمه وسط تشجيع زمايله واصحابه، وبيبدا يحتفل بالفوز. وفجاه بيتضايق لما بيشوف سعاد فبينفعل على مفتاح وبيسيبه وبيمشي، وبيستغرب مفتاح رد فعله وبيلوم سعاد وبيسالها هي جايه ليه، فبتعرف انها جايه عشان تتفرج. وبنرجع وبنشوف ماجد وهو بيسمع اغاني ومنسجم جدا، لكن تهاني بتقرر توقف المزيكا وبتساله هيعمل فيها ايه، فبيتضايق لانها وقفت المزيكا وبيبلغها انه عارف انها تكتب عنه انه بيسيء معامله الاطفال اللي في الدار وكمان بيشغلهم في المخدرات، وبيأكد لها انه هيسيبها تمشي لو عرفت مين اللي بيغني الاغنيه اللي كان بيسمعها. فبينفعل وبتتهمه انه راجل مريض وبيستغل الاطفال، فبيعرفها انها كان لازم تثقف نفسها قبل ما تدور وراه. وبيبقى شايف انها كان لازم تعرف ان اللي بيغني هو مصطفى رزق، وبيقرر يكسر لها التليفون عشان ما يبقاش معاها اي دليل، فبتتعمد تستفزه وبتاكد له انها خلاص بعتت الصور لرئيس التحرير. وبعدها بنشوف مفتاح وبيحاول يصالح ولع وبيعرفه انه كان مضطر ما يعرفوش ان الفلوس لاخو سعاد عشان عارف انه مش بيحبها، فبيعرفه ولع لانه المفروض يقول له لانه صاحبه هو، فبيعتذر له وبيتصالحوا وبيبلغوا مفتاح انه ياخد الفلوس كلها عشان عمليه اخو سعاد. وفي الدار بتدخل امينه مديره الدار الغرفه اللي بيتعاقب فيها عبيد عشان نسي يحط المناديل في جاكيته ماجد، وبتتصدم لما بتشوفه فاقد الوعي وكان بيحاول الانتحار، وبتبدا تصرخ وتطلب المساعده. وبعدها بتيجي المفتاح مكالمه من ماجد وبيطلب منه يروح عنوان حفله هو هيبعته له ويسرق تليفون جمال رئيس التحرير باي طريقه، وبيبلغوا ان التليفون ده عليه صور اخواته في الدار وهم بيشتغلوا، فبيتضايق ولع لانهم كانوا متفقين انه ما ينزلش اخواته من الشغل ده تاني، فبيعرفوا ماجد انه عمل كده عشان يعوض الفلوس اللي هم ضيعوها. وبيظهر ان ولع مش موافق يساعده، لكن مفتاح بيوافق وبيبقى شايف انه بكده بيحمي الاطفال. وبعدها بيقدر ولع ومفتاح يروحوا مكان الحفله وبيقدروا يسرقوا هدوم الجرسونات وبيدخلوها، وبيفكر مفتاح في حيله عشان يشتت انتباه جمال ويدي فرصه لولع عشان يسرق موبايله، وفعلا بتنجح خطته وبيقدر ياخد التليفون. ولما بيخرجوا بيحصل خلاف بين مفتاح وولع اللي بيبقى مصمم يحتفظ بالتليفون وما يسلموش لماجد لانه شايف انه لو اخد التليفون هيخلف وعده وهينزل اخواته من الشغل، وبيفكروا انهم كانوا المفروض يبقوا في ظروف احسن من كده لو ماجد ما استغلهمش، وبيأكد له انه كان المفروض يبقى بطل ملاكمه وهو كان المفروض يكمل دراسته. فبيأكد له مفتاح ان كل كلامه صح، بس اللي هو متأكد منه انهم مش هيقدروا يقفوا قدام ماجد دلوقتي. وبعد شويه بيوصل ألمظ وبيبلغهم ان عبيد في المستشفى لانه حاول انتحار، وبيوصلوا المستشفى وبيقابلهم قطايف وبيبلغهم ان ماجد مع عبيد جوه، فبيتريق عليه ألمظ وبيبقى شايف انه بيقتل القتيل وبيمشي في جنازته، وبيدخلوا بسرعه عشان يطمنوا على عبيد، فبيطلب ماجد من مفتاح يخرج معاه. ولما بيخرجوا بيسالوا عن موبايل جمال، فبيطمنوا انهم جابوه وبيلوموا لانه نزل اخواته من الشغل، فبيفكرهم بالاتفاق اللي كان بينهم وانهم كان لازم يجيبوا له نص مليون جنيه، ولما الشنطه ضاعت منهم اضطر يدفع الفلوس من جيبه وعشان كده نزل الاطفال الشغل، وبيطلب منه يديله الموبايل، فبيعرفوا انه الموبايل مع ولع وبيوعدوا انه هيجيبوا منه بعدين لانه متضايق بسبب اللي حصل. وفي اللحظه دي بيخرج ولع وبيلوموا على اللي عمله في عبيد وعلى اللي عمله في اخواتهم لما نزلهم الشغل، وبيهددوا ان ده لو اتكرر تاني هيفضحوا حتى لو الدنيا اتهدت على راس الكل. فبينفعل ماجد وبيضربه بالقلم، فبيتضايق ولع وبيمشي، وبيأكد مفتاح لماجد ان اللي حصل ده ما ينفعش لانهم كبروا على الضرب. وبعدها بنشوف مفتاح وهو بيدفن الشنطه اللي فيها الفلوس. والصبح بنشوف مفتاح مع سعاد قدام بيت اسماعيل وكوثر وبيحكي لها انهم اتبنوه لما كان عمره 6 سنين، وبعد 3 سنين لما ربنا كرمهم بطفل رجعوه الدار تاني، وبيبقى واضح انه متضايق جدا وشايف انهم وعدوه بحلم الاستقرار والعيله وفجاه حرموه من الحلم ده. فبتتعاطف سعاد معاه وبتوعده انها لما تتجوزوا هيخلفوا ولاد كتير وهيعملوا عيله كبيره، فبيفرح جدا وبيأكد لها ان وقفتها معاه بالدنيا. وفي نفس الوقت بيوصل ولع للمكان اللي بتشتغل فيه سحر وبيبقى واضح انه منفعل، وبيسحبها بالقوه عشان يتكلم معاها وبيعرض عليها الجواز وبيأكد لها انها لو ما وافقتش علاقتهم هتنتهي. فبتتضايق سحر من تصرفاته وبتبقى شايفه انها تصرفات عيال، وبتعرفه انها مش عايزه عيال تاني في حياتها وكفايه عليها ابنها، وبتنصحه يحب بنت من سنه ويسيبها تشوف حياتها. وبالليل بنشوف ألمظ وهو بيقابل مياده وبتبقى بنت يتيمه عايشه هي كمان في دار ايتام للبنات، وبيوعدها انهم لما هيتموا 18 سنه هياخدها ويهرب، وبيأكد لها انه ما بيحسش بالحيره غير لما بيبقى معاها. وفي نفس الوقت بيبقى قطايف بيتمشى في الدار وبيسمع صوت تهاني اللي بتبقى محبوسه في المخزن وبتترجاه يساعدها ويفتح لها،
فبيوافق وبيفتح لها وبيدخل يسألها هي مين، وبيبقى متأكد إنها محبوسة في المخزن لسبب هو مش عايز مشاكل، فبتترجاه وبتأكد له إنه شاب جدع ومحترم ومثقف ولازم يساعدها. فبيوافق وبيقرر يخرجها بره الدار. وفجأة بيسمع صوت أمينة، فبيقرر يخبي تهاني في مكتب ماجد لحد ما يشغل أمينة. وبتقرر تهاني تستغل الفرصة وبتبدأ تدور في الأوراق في مكتب ماجد، وبتكتشف إنه بيجيب أدوية مخدرة بأسماء الأطفال المرضى وبيبيعها. وبتكتشف كمان إنه مش مالك الدار. وفي نفس الوقت بيبقى ولع قاعد حزين وبيشوف صورة والدته. وفجأة بيوصل رجالة ماجد وبيبدأوا يضربوه، فبيوصل مفتاح وبيقرر يتدخل عشان يدافع عن صاحبه. وبنرجع للدار وبنشوف ماجد وهو داخل مكتبه وبيلاحظ ان في حركة غريبة، فبيبدأ يدور لحد ما بيلاقي تهاني مستخبية في الحمام. فبيحاول يساعدها عشان تخرج ويرجعها للمخزن تاني، لكنها بتزقه وبتقدر تهرب، وبيقابلها قطايف وبيساعدها لحد ما بتهرب بره الدار. وفي الوقت ده بنشوف ولعة مع مفتاح، وبيبقى شاكك ان الناس اللي كانوا بيضربوه باعتهم واحد من اللي بينافسوه في الملاكمه، فبيطلب منه مفتاح يديله الموبايل. وبيصدموا ان اللي باعت الناس دول ماجد عشان يربيه، فبيحاول ولع يقنعه انهم ياخدوا الشغل من ماجد لانهم خلاص كبروا وهيقدروا يديروا كل حاجه بنفسهم. فبيأكد له مفتاح انهم لسه محتاجينه، وبيطلب منه يديله الموبايل لانه مش عايز مشاكل. وبعدها بيقابلهم سواق توك توك اسمه سيد، وبيبقى عارف ولع وبيتابع كل ماتشاته في الملاكمه، وبيأكد له انه بيحبه جدا لانه كل ما بيراهن عليه بيكسب. والصبح بنشوف تهاني وهي داخله مكتب جمال، وبتقدم له المستندات اللي جابتها من مكتب ماجد، وبتعرفه انها اكتشفت ان الفيلا اللي فيها الدار فيلا اخوه اللي مات من 21 سنه، وكمان لقت في الورق شهاده ميلاد لابن اخوه وشهاده ميلاد لطفل تاني اتولد بعده بايام. وعرفت انه بيجيب ادويه مخدره على انها علاج للاطفال المرضى في الدار وبيبيعها. فبيفرح جمال جدا بالمستندات اللي جابتها وبيوعدها انه هيرجعها الشغل. وبعدها بنشوف قطايف وهو قاعد مع عبيد وبيحاول يلاقي اي حاجه توصله لتهاني، فبيأكد له عبيد ان ماجد لو عرف هيرميه في غرفه التأديب لحد ما يموت. فبيعترف له قطايف انه اول ما شاف تهاني حس تجاهها احاسيس غريبه، وواضح انه وقع في حبها، وبيسأله لو هو كمان حب قبل كده. فبيعرفوا عبيد انه من زمان بيحب واحده وما قدرش يعترف لها، وبيظهر انه بيحب امينه. وبعد شويه بيوصل مفتاح لصالون الحلاقه اللي بتشتغل فيه سعاد، ولما بتشوفه بتقرر تخرج عشان تقابله. وبنشوفها وهي بتتمشى معاه وبيحكي لها ان هو وولع بيخططوا انهم اللي يمسكوا الدار ويدوروا على باقي اخواتهم ويساعدوهم يرجعوا يعيشوا بشكل محترم. فبتسأله هو ليه بيكره ماجد، فبيعرفها انه بدأ يكرهه لما شغلهم شغل مش قانوني، وبيعترف انه لسه بيحبه لانه مقتنع انه لولا كان زمانه بيبيع مناديل زي الولد اللي قدامهم. وبيشوف شاب بيضايق الولد اللي بيبيع مناديل، فبيقرر يتدخل وبيتعرف على الطفل حماده وبيسأله بيشتغل ايه، فبيعرفه ان والدته ماتت وبعدها والده اتجوز ورماه في الشارع، فبيقترح عليه مفتاح يروح مع الدار. وبعدها بيرجع مفتاح الدار وبتبلغه امينه ان ماجد عايزه هو وولعه، ولما بيدخلوا بيعرفهم ماجد انه عايزهم في شغل جديد، وبيوعدهم انهم لو نفذوا المهمه دي مش هياخد منهم فلوس لمده شهرين. وبيبلغهم انه عايز ملفات مهمه ممكن تتسبب في ضرر ليه من فيلة واحد اسمه ياسين، وبينصحهم ياخدوا قطايف والمظ ويروحوا بمواصله من غير نمر عشان الامن. فبيفكر ولع في ان السيد هو اللي يوصلهم. وبعد شويه بنشوفهم هم داخلين فيلة ياسين وبيقدروا يتخلصوا من الامن وبيدخلوا الفيلا، وبيوصلوا لياسين اللي بيبقى قاعد بيلعب قمار. فبيأكد له مفتاح انهم مش هيعطلوه، هيخلوه يديهم ورق من الخزنه ويمشوا على طول. فبيصدمهم ياسين انه عارف تفاصيل كتير عن كل واحد فيهم، وبيقرر يستغل المعلومات دي عشان يسيطر على تفكيرهم، وبيتعمد يلعب على نقطه ضعف ولع، وبيأكد له انه عارف الست اللي معاه في الصوره. وبيقع ولع في فخ ياسين اللي بيبقى بيلعب بيه لحد ما رجالته اللي بره يدخلوا، وبيحاول مفتاح يمنعه من انه يكمل كلامه مع ياسين، لكنه بيبقى مصمم يعرف مين والدته. لكن في اللحظه دي بيدخل رجاله ياسين وبيبداوا يشتبكوا مع مفتاح واصحابه، فبيفكر قطايف في طريقه يخرجهم بيها من الورطه دي، وبيقرر يستخدم مسدس عشان يهدد ياسين ويخلي رجالته يوقفوا ضرب في زمايله، وبيأمره يتحرك معاهم عشان يديهم الملفات اللي جايين عشان ياخدوها. ولما بيدخل ياسين مع مفتاح بيحاول يقنعه ان ماجد بيستغلهم، وبيظهر ان كلامه مش مأثر فيه، وبياخد الملف وبيهرب بيه مع اصحابه، وبيسيب الملف في عربيه سوداء مستنياهم قدام الفيلا، وبيركب مع اصحابه في التوك توك. وفي الوقت ده بنشوف تهاني وهي منفعله وبتشتم جمال لانها عرفت انه باع الملفات اللي هي جابتها، وبيحاول يقنعها انهم ضاعوا. وبعدها بنشوف قطايف وهو بيسأل على تهاني في الجريده اللي كانت بتشتغل فيها، وبيعرف انها اترفضت لانها ضربت رئيس التحرير، وبيقدر يوصل لمكانها وبيروح عشان يقابلها، وبيخرجوا مع بعض، وبتبقى متضايقه على الملفات اللي ضاعت، فبيسألها قطايف الملفات دي فيها ايه، فبتعرفوا انها فيها معلومات مهمه ممكن تدخل ماجد السجن، وبتسأله هي مستغربها عن سبب وجوده في الدار لحد دلوقتي، فبيقنعها انه بيشتغل امين المكتبه اللي في الدار. وفي الوقت ده بيبقى مفتاح بيراقب عيلة اسماعيل وبيتخيل نفسه مكان ابنهم،
وبيبقى واضح انه حزين جدا على الحياه اللي كان بيتمنى يعيشها وما قدرش. والصبح بنشوف مفتاح وهو ماشي مع عبيد وبتوصله مكالمه من سحر، وبيطلب منه يبلغ ولعه انها موافقه على الجواز بشرط انهم يتمموا الموضوع النهارده. فبيفرح مفتاح وبيبقى بيتمنى ان الفرحه تدخل الدار، وبيوصل مع عبيد للجواهرجي وبيقرروا يشتروا شبكه لامينه. وبيوصلوا الدار وبيقرر عبيد يفاجئ امينه وبيطلب ايدها قدام كل اطفال الدار، فبتوافق وبيبداوا يحتفلوا. ولما بيخرج ماجد بيوقفوا الاحتفال وبيتوتروا، لكنه بيسقف معاهم وبيظهر انه فرحان. وبعدها بيدخل مفتاح لمكتب ماجد وبيتصدم لما بيشوف معاه مسؤول من الوزاره عشان يخرج حماده من الدار، لان والده عايش وما ينفعش يعيش في دار ايتام. وبيبقى واضح انه متضايق من قرار ماجد، بس بيستسلم وبيسيبهم وبيخرج. وبالليل بيوصل ولع مع اخواته البيت ايناس صديقه سحر عشان يكتبوا الكتاب، وبيوصلهم سيد بالتوك توك وبيستناهم تحت. ولما بيطلعوا بيكتشفوا ان محدش معاه بطاقه غير مفتاح، فبيطلب من سيد يطلع لهم عشان يبقى شاهد على الجواز. ولما بيدخل سيد بتظهر الصدمه على سحر، خصوصا ان سيد بيدخل وبيسحبها بالقوه، وبيحاول ولع يتدخل فبتمنعه وبتصدمه ان سيد ده يبقى ابنها. وفي نفس الوقت بنشوف ماجد وهو بيقابل سعاد وبيقترح عليها انه يعمل لها مرتب ثابت بدل ما هي كل شويه بتستغل مفتاح في مبالغ صغيره، وبيطلب منها انها في المقابل تنقل له كل اخبار مفتاح. فبتوافق وبتتفق معاه على المرتب. وبعدها بنشوف ولع وهو بيلعب ماتش ملاكمه وبيبدا يفتكر اللي حصل معاه وفشله في جوازه من سحر، فبيفقد تركيزه وبيقدر المنافس يضربه لحد ما بيقع. وفي الوقت ده بيوصل مفتاح وبيساعده عشان يقوم وبياخده وبيمشي. وبعدها بنشوف قطايف وهو بيقابل تهاني وبيقدم لها بوكيه ورد وبيعترف لها انه بيحبها، وبيأكد لها انه لما هربها من الدار كان اول مره ياخد قرار من دماغه ومستعد عشان هيعمل اي حاجه. فبتطلب منه يسرق لها الملف من مكتب ماجد تاني. وفي نفس الوقت بيوصل المز للدار اللي فيه مياده وهو معاه تورته عشان يحتفل معاه بعيد ميلادها، فبتصدمه زميلتها وبتعرفه انها سابت الدار لانها تمت 18 سنه، وبيبقى مصدوم ومش مصدق انها مشيت من غير ما تبلغه. والصبح بنشوف سعاد وهي مع مفتاح وبتحاول تستدرجه في الكلام عشان تعرف هو ناوي على ايه، فبيعرفها انه ناوي يتخلص من ماجد. وفي نفس الوقت بيوصل ولع لبيت ياسين اللي بيرحب بيه وبيعزمه على الفطار، فبيطلب منه ولع يعرفه اي معلومات عن والدته، فبيأكد له انه ما يعرفهاش وانه عرف موضوع الصوره من ماجد لانهم كانوا اصحاب وشركاء، وبيأكد له انه ممكن يساعده يلاقيها مقابل انه يجيب له الملف اللي سرقوه من ماجد. وبعدها بيدخل مفتاح لمكتب ماجد وهو منفعل، وده لانه خالف وعده معاهم ونزل اخواتهم الشغل مره تانيه، وبيهددوا ان ده لو اتكرر هيتحول للاسد اللي اكل صاحبه، وبيقرر يستفزه اكتر وبياخد منه المنديل ويحرقه. وبيروح عشان يقابل ولعه وبيعرفوا انه قطايف ما بيردش ومختفي، والمز ناوي يسيب الدار، فبيتضايقوا وبيعرفوا انه مش لازم يعمل كده والمفروض يفضل معاهم، فبيوعدوا انه يتكلم معاه وبيبلغوا انه بعته يراقب ماجد. وبيفرح ولع لما بيتاكد ان مفتاح بدأ خطة الانتقام من ماجد، وبيسأله هو عمل ايه، فبيفاجئوا انه حرق له المنديل، وبيفرح جدا وبيلومه لانه كان المفروض هو اللي يعمل كده. وبيقرر يعترف له انه راح لياسين اللي طلب منه يرجع له الورق مقابل انه يعرفه مكان والدته. وفي الوقت ده بنشوف قطايف وهو داخل مكتب ماجد وبيقرر ياخد الملفات، وبيشوفه عبيد وبيحاول يمنعه لكنه بيبقى مصر. وبنشوف ماجد وهو بيستعد عشان يقول خطبه في احتفال يوم اليتيم عشان يجمع تبرعات، وبتجيله مكالمه من مفتاح وبيلومه لانه سابهم وبيحتفل بره، وبيصدموا انه جاب اخواته عشان يحتفلوا معاه. وبيخرج ماجد وبيتصدم لما بيشوف الاطفال بوظوا الحفله. وبعدها بنشوف المز وهو خارج من الدار وبتحاول امينه تقنعه يفضل معاهم، لكنه بيبقى مصمم يمشي، وبيعرفها انه عايز يعمل حاجه لنفسه ومش عايز العمر يعدي بيه ويندم على حاجات كان المفروض يعملها وما عملهاش. فبتودعه هي وعبيد وبينصحوا انه يخلي باله من نفسه لان الحياه بره مش زي ما هو متخيل. وفي نفس الوقت بنشوف ولع ومفتاح بيقابلوا شعيب اللي بيبقى شايف ان اللي عملوه لما بوظوا الحفله ملوش اي فايده، لانهم لو فعلا عايزين ياخدوا الدار يبقى المفروض يا يسجنوه يا يقتلوه. وبالليل بيوصل ولع وقطايف ومفتاح للدار وبيتفاجئوا ان ماجد بيمنعهم من الدخول، وبيعرفهم انه مش هيسمح لهم يدخلوا لانهم بيلعبوا بيه، وبيوافق ان قطايف يدخل لوحده، لكن قطايف بيرفض وبيعرفوا انه على عهده مع اصحابه نومه واحده اكله واحده. وبيرجع ماجد المكتب وبيتصدم لما بيشوف ولع ومفتاح وبيقترحوا عليه انه يسيب لهم اداره الدار، وبيوعدوا انهم هيدفعوا له ارضيه لانهم شايفين ان اخواتهم عايشين بسببه وعيشه صعبه. وبيدخل عبيد وبيبلغوا ان الاطفال خلصوا شغلهم في المخزن، فبينفعل ولع وبيتدخل مفتاح وبيحاول يهديه، وبيأكد لماجد ان دي تالت مره يحذروا فيها من انه يشغل اخواتهم واخر مره. وبيطلعوا على السطح مع قطايف وبيبلغوا مفتاح انه مش هيصبر على شغل اخواتهم تاني، وبيطمنهم انه اخد الشنطه اللي فيها نص مليون جنيه واجر شقه عشان ينقلوا لها اخواتهم، وقرر يخلي الفلوس دي عشان يصرف عليهم منها. وبيتفق معاهم انهم ينقلوا الاطفال للشقه مع انه لسه ما جهزهاش،
بس اكيد هتبقى اهون من اللي بيعمله ماجد. وبينزلوا بيهربوا الاطفال وبينقلوهم للشقه، وبعدها بيكتشف عبيد ان الاطفال مش موجودين، وبيظهر عليه التوتر هو وامينه، وبيقرر يبلغ ماجد عشان يتصرف. ولما بيدخلوا بيبلغوه بيظهر انه هادي جدا، وبيأكد لهم انهم بالنسبه له زي الطفل اللي بيلعب استغمايه مع والده وهو عارف ممكن يلاقيه فين. وتاني يوم بيقرر مفتاح واصحابه ويخرجوا الاطفال ويعزموهم على اكل بره، ولما بيرجعوا بيتصدموا ان ماجد مستنيهم في الشقه مع رجالته وقدر يوصل لشنطه الفلوس وقاعد بيعدهم. وبيأكد لهم ان التصرف اللي عملوه لما هربوا الولاد من الدار ممكن يدخلهم السجن، وبيأمر قطايف ياخد الولاد ويرجعهم للدار، وبيبلغهم ان الفلوس طلعت ناقصه، وبيقرر يخلي رجالته يضربوهم ويأدبوهم على المبلغ اللي نقص. وبيرجع ماجد الدار وبيفتح الخزنه عشان يرجع الفلوس، لكنه بيتصدم لما بيعرف ان الملف اتسرق تاني. وفي الوقت ده بيدخل عبيد وبيبلغوا ان الولاد بيرموا الحاجه ورافضين يشتغلوا. وعلى الناحيه التانيه بنشوف ولع ومفتاح وبيبقى واضح عليهم اثار الضرب والاحباط، فبيحاول ولع يخفف عن مفتاح وبيوعده ان الحياه لازم هتبقى احلى، وبيوعده انه هيفضل طول عمره معاه وبيسانده. وبعدها بيقرر مفتاح يروح لبيت اسماعيل وبتفتح له كوثر وبتبقى مستغربه انه عارف اسمها، فبيأكد لها انه مش جاي في مشاكل مع ان شكله بيقول كده، وبيطلب منها تنادي على اسماعيل. ولما بيوصل بيبدأ يحكي لهم انهم من سنين اتبنوا طفل من دار الشمس، ولما ربنا كرمهم وعرفوا انهم هيخلفوا طفل قرروا يتخلوا عن الولد اللي اتبنوه ويرجعوه الدار. ووقتها كان فاكر ان المشكله فيه، فحاول يترجى اسماعيل وكان بيوعده انه هيبقى كويس ويسمع الكلام. وعشان اسماعيل يقنعه يسيبه قرر يسيب له الخاتم بتاعه، ووعده انه طول ما الخاتم معاه هيرجع له عشان ياخده. ومن وقتها هو محتفظ بالخاتم لحد ما كبر وبقى مقاسه. فبتتعاطف معاه كوثر وبتحاول تسلم عليه فبيمنعها وبيعرفه انه جاي بس عشان يرجع الخاتم. وبعد شويه بنشوف عبيد وهو مع قطايف وبيحاول يقنعه يرجع الملف لان ماجد فاكر ان ولع ومفتاح هما اللي اخدوه ممكن يأذيهم. فبيأكد له قطايف انه مش هيقدر يعمل لهم حاجه لانه محتاجهم، وبيبلغه انه بيحب الصحفيه وهيديها الملف عشان تنشره وتفضح ماجد اللي طول عمره بيستغلهم. فبينصحوا عبيد انه ما يديش الملف للصحفيه ويشوف هي هتفضل تحبه ولا لا. وتاني يوم بنشوف مفتاح وهو بيشتري فطار وبيتفاجئ بعربيه نازل منها مخبرين شرطه وبيقبضوا عليه وبيبقى مش عارف هو عمل ايه. وبنشوف امينه بعدها وهي جايبه فطار للاطفال وبيوصل ماجد وبيشوفها فبيقرر يدخلها غرفه التأديب، وبيحاول عبيد يتدخل فبيعرفوا ماجد انها حاولت تدخل اكل للاطفال مع انه بيعاقبهم ومنع عنهم الاكل. ولما بتلاحظ امينه ان عبيد مستسلم ومش قادر يدافع عنها بتقرر تخلع الدبله وتنفصل عنه. وبيوصل ولع المكان مهجور وبيفهم ان اللي خطفوه مش الشرطه وبيحاول يتكلم مع واحد منهم فبيرفض يكلمه وبيضربه. وبنرجع وبنشوف ماجد وهو بيضغط على عبيد وبيعرفوا انه هيطرد مفتاح وولع لانهم اخذوا الملف، لكن عبيد بيعرفوا ان الملف مش معاهم. وبيحاول ماجد يستدرجه عشان يعرف الملف مع مين، وبيوعده انه هيخرج امينه من غرفه التأديب لو قال له، فبيضطر يقول له ان الملف مع قطايف وانه اخده عشان يسلمه لصحفيه بيحبها. وبعدها بنشوف ولع وهو بيترمي من عربيه على الطريق، وبنفهم ان رجاله ماجد هم اللي خطفوه وقرروا يسيبوه لما عرف ان الملف مع قطايف. وفي الدار بنشوف ماجد وهو بيقدم لقطايف بيتزا مسمومه وبيقنعه انه جابها له عشان عيد ميلاده، وبيوري له الملف وبيعرفه ان ده الموضوع اللي هو عايزه فيه، وبيأكد له انه مسامحه لانه عارف انه بيحب الصحفيه، وبيوعده انه هيساعده يتجوزها. فبيفرح قطايف جدا وبيبدأ ياكل وهو متحمس. والصبح بيوصل ولع ومفتاح للدار وبيتصدموا لما الدكتور بيبلغهم ان قطايف مات، وبيتظاهر ماجد بالانهيار عشان ينهي عن نفسه التهمه. وبعدها بنشوف مفتاح وولع وهما بيدفنوا قطايف هما وباقي اخواتهم في الدار، وبيظهر ان عبيد بدأ يشك في ماجد. وبالليل بنشوف مفتاح وولع وهم قاعدين بيفتكروا ذكرياتهم مع قطايف وبيزيد حزنهم لان صاحبهم سابهم فجأة مع انه كان يستحق يعيش. وبيبقى مفتاح مقتنع انهم جايين الدنيا عشان يصبروا، فبيسألوا ولع هم المفروض يصبروا لحد امتى، فبيأكد له انهم المفروض يصبروا لحد ما يحصلوا قطايف. وبعدها بتيجي مكالمة من تهاني على موبايل قطايف وبيقرر مفتاح يرد وبيبلغها ان قطايف مات. وفي نفس الوقت بنشوف ماجد وهو بيلوم امينه لانها قالت عن الدار سجن، وبيطلب منها ترجع للاولاد وتحاول تخفف عنهم اللي حصل. وبيدخل عبيد فبتتضايق امينه وبترفض تكلمه، وبيقرر عبيد يسأل ماجد لاول مره هو ليه عمل كده في قطايف، فبيأكد له انه ولد ندل وعض الايد اللي اتمدت له، وبيأمره يعيد السؤال مره تانية. ولما بيعيده بيجاوب اجابه مختلفه وبيأكد له ان مفيش في الدنيا اب ممكن يقتل ضناه. وبعدها بنشوف سعاد وهي قاعده مع شاب جديد وبتحاول تستعطفه عشان يديها فلوس، وبتعرفه ان اخوها محتاج عمليه. وفي الوقت ده بيجي لها مكالمه من مفتاح وبتخرج عشان تكلمه، وبتعتذر له انها مش تقدر تقابله عشان عندها ضغط شغل. وفي الوقت ده بيتأكد مفتاح من كدبها لانه بيبقى قدام مكان شغلها. والصبح بيدخل ولع ومفتاح لمكتب ماجد اللي بيأكد لهم انه ما بيقدرش ينام من بعد اللي حصل، وبينصحهم انهم عشان يتخطوا حزنهم لازم يشتغلوا. فبيتضايق ولع وبيعرفوا ان قطايف ما كانش بيحب الشغل معاه. وبالليل بنشوف مفتاح وهو بيقابل تهاني وبتبلغه ان قطايف سرق ملف مهم جدا من ماجد، وكان فيه معلومات عن اخ ليه مات من 21 سنه وشهاده ميلاد ابن اخوه وشهادات ميلاد تانية، وكمان
كان في مستندات تثبت انه بيزور شهادات صحيه للاطفال وبيستورد ادويه مخدره بيها. فبيسالها هي عايزه منه ايه، فبتعرفه انها عايزاه يساعدها توصل للملف ده عشان تسجن ماجد. وفي اللحظه دي بتوصل سعاد وبتلوم لانه ما بيردش عليها عشان يقابل دي، فبيعتذر لتهاني وبياخدها وبيخرج. ولما بيخرجوا بتبدا تلومه وتزعق وبتتهمه انه بيخونها، فبيتجاهل كل كلامها وبيسيبها وبيمشي. وبعدها بنشوف عبيد وهو بيتسحب وبيدخل غرفه ماجد وبيحاول يطعنه بسكينه عشان ينتقم لقطايف ويثبت لامينه انه مش جبان. ولما بيصحى ماجد وبيشوفه بيرمي السكينه وبيخرج بسرعه وبيروح للسيرك اللي كان بيشتغل فيه وبيفتكر اول مره شاف فيها ماجد وعرض عليه يشتغل معاه. وبعد اسبوع بنشوف مفتاح مع تهاني اللي بتعرفه انها شاكه ان ماجد ليه ايد في قتل قطايف، وبتاكد له ان طريقهم واحد لانها عايزه تسجن ماجد. فبيسالها عن سبب اهتمامها بالموضوع ده، فبتعترف له انها في البدايه كانت بتتعامل كانها صحفيه وعايزه توصل لسبق، وبعد موت قطايف تفكيرها اتغير وبقت حاسه نفسها مسؤوله عن كل الاطفال اللي في الدار. وفي نفس الوقت بتوصل سعاد وبتقابل ماجد وبيديها 50,000 جنيه وبيعرفها انه حاسس بخطر جايله من ولع ومفتاح، وعشان كده قرر يفرق بينهم. وبيعرفها ان عشان ده يحصل لازم هي تتدخل بينهم. وبتبدا سعاد في تنفيذ خطتها وبتحاول تقنع ولع انها بتحبه هو وطول الوقت بتفكر فيه، فبينفعل عليها وبيطلب منها تسيبه وما تحاولش تقرب منه. وفي الوقت ده بتبقى سحر جايه، ولما بتشوفهم بيظهر عليها الحزن وبتقرر تنسحب قبل ما يشوفوها. وبعدها بيوصل ماجد للسيرك وبيقابل عبيد وبيبدا يتلاعب بيه وبيأكد له انه مسامحه وبيحبه وعارف انه عمل كده عشان بيحب امينه وبيوعده انه هيجوزها له. فبيفرح عبيد جدا وبيصدقه وبيحضنه. وبيرجع عبيد مع ماجد للدار وبيحاول يصالحه على امينه وبيأكد لها انه راجل جدع وعمره ما فكر يأذيه غير بسببها. ولما بتتوتر بيأكد لها انه مش زعلان منها وبيحاول يقنعها توافق تتجوزه. وبيقرر يقسم انه ملوش اي علاقه باللي حصل لقطايف، وبيعرفها انها لو وافقت على الجواز هيكتبوا الكتاب بكره. فبتعرفه انها مش تقدر تعمل كده دلوقتي لان قطايف مات من فتره قريبه. فبيأكد لها انهم بكده هيساعدوا الاطفال يخرجوا من حاله الحزن اللي هم فيها، وبيقدر يقنعها وبتوافق على الجواز. وبعدها بنشوف سحر وهي جايه منفعله وبتلوم ولعه لانه اتكلم مع سيد واقنعه يوافق على الجواز، وبتصدمه ان هي اللي مش موافقه وما بتقدرش تقول انها شافته مع سعاد. وبيروح ولع عشان يزور قبر قطايف وبيوعدوا ان اخواتهم هيتعلموا وهيعملوا المكتبه اللي كان بيحلم بيها وهيقرا زيه. وبعدها بيروح عشان يقابل مفتاح وبيحاول يقنعه انهم لازم يسجنوا ماجد. فبيأكد له مفتاح انهم حتى لو سجنوه مش هياخدوا اداره الدار لان الوزاره هتشكل لجنه وهيطردوهم بره الدار. فبيعرفوا ان اي حاجه هتبقى ارحم من ماجد. وفي اللحظه دي بيجي لهم مكالمه من طفل في الدار وبيبلغهم ان ماجد نزلهم الشغل وهم متضايقين لانهم بيفتكروا قطايف، وبيأكد لهم انهم شافوه قبل ما يموت وهو خارج من مكتب ماجد، ولما طلبوا منه يجي ياكل معاهم مرضيش وقال لهم بابا ماجد اكلني. وبيرجعوا الدار وهم غضبانين جدا وبيدخلوا الماجد وبيضربوه وبيقرروا ياخدوه ويحبسوه في غرفه التأديب، وبيبقوا مستغربين جدا انه جاله قلب يقتل قطايف ويمشي في جنازته ويدفنه ويبكي عليه كمان. وبيخرجوا وبيحرقوا كل المخدرات وبيبلغوا الاطفال انهم النهارده مش هيشتغلوا ولا يتحرموا من الاكل وهيتعلموا ويلعبوا، وبيطلبوا من الموظفين يسلموهم كل المفاتيح اللي معاهم، وبيعرفوهم انهم حبسوا ماجد في غرفه التأديب لحد ما يموت. وبيظهر على عبيد انه متضايق من تصرفاتهم، وبيدخلوا مكتب ماجد وبيتفاجئوا ان عبيد عايز ياخد له التليفون بتاعه. فبيأكد له مفتاح انهم بيحبوه بس بيحبوا اخواتهم اكتر، وبيهددوا انه لو هياخد صف ماجد هيطردوه من الدار. والصبح بينزل ولع عشان يقابل ماجد وبيعرفوا ان والدته عايشه، وبيأكد له انه لو خرجوا من هنا هيعرفوا هي عايشه فين. فبينفعل ولع وبيفتح الباب وبيدخل عشان يتخانق معاه ويجبره يقول والدته فين. وفي الوقت ده بيوصل مفتاح وبيحاول يقنعه ما يسمعش كلام ماجد، فبيسالهم ماجد هم هياكلوا اخواتهم ازاي بعد ما الفلوس خلصت. فبيحاول ولع يضربه مره تانية، فبيأكد له ان والدته لما جت ورمته في الدار كانت بتقول عنه نحس. وبيتصدم ولع لما بيعرف ان والدته رمته، فبيحاول مفتاح يهديه وبيطلب منه ما يصدقش كلام ماجد وبيخرجه وبيقفل الباب. فبيستغل ماجد الفرصه وبيعرف انه صاحبه في حاجه بينه وبين سعاد حبيبته، وبيحاول مفتاح يتحكم في اعصابه وبيقرر ما يتكلمش مع ولع في الموضوع. ولما بيطلعوا بيبقى ولع عايز يوصل للحقيقه، فبيسأله مفتاح لو كان مخبي عنه حاجه، فبيعرفوا انه دلوقتي مشغول وبيفكر في موضوع والدته، وبيقترح عليه انه يتكلم مع ياسين يمكن يبقى عارف حاجه. فبينصحه يفكر بهدوء وبيبلغه انه لازم يروح مشوار. وبيروح وبيقابل سحر اللي بتأكد له ان سعاد بنت مش كويسه وما تستاهلش انه يبقى معاها. فبيسألها ده ايه علاقته بولعه، فبتطلب منه يفهمها لوحده. وبيوصل ولع البيت ياسين وبيطمنوا انهم حبسوا ماجد وهيديروا الدار لوحدهم. فبيعرفوا ياسين انه ممكن يساعدهم ويلاقي لهم شغل. فبيعرفوا ولع انه جاي عشان يسالوا عن والدته، فبيبلغوا ان كل اللي عرفوا من ماجد انها ما كانتش عايزه تخلفه ولما اتولدت سابته وهربت، وبينصحوا يبطل يدور عليها ويخلي باله من مستقبله، وبيأكد له ان اكتر واحد يعرف والدته هو ماجد. وبالليل بيقرر مفتاح يجيب
تهاني للدار، وبيحكي لها انهم حبسوا ماجد بعد ما اتاكدوا انه السبب في موت قطايف، فبتنصحه يبلغوا الشرطه عشان ياخد جزاؤه بالقانون ويجيبوا لهم اداره جديده. فبيعرفها انهم مش عايزين اداره جديده لانهم مش ضامنين هيتعاملوا مع اخواتهم ازاي، وبيطلب رايها في اللي قاله ماجد عن اللي بين ولع وسعاد، فبتاكد له ان اي حد في مكانه هيقول كده عشان يوقع بينه وبين صاحبه، وبتنصحه يكلم سعاد من تليفون ولعه يمكن يعرف الحقيقه، وبتساله هو جايبها هنا عشان كده ولا عشان بيرتاح في الكلام معاها، وبيظهر انها معجبه بيه. وفي اللحظه دي بيرن تليفونه فبيعتذر لها وبيرد، وبتطلب منه امينه ينزل بسرعه لان ولع بيحاول يكسر الباب ويخرج ماجد، فبينزل وبيمنعه وبيحاول يهديه، وبيأكد له ان هم عيلته لانهم اتربوا معاه وعارفين هو بيحب ايه وبيكره ايه، وبينصحوا يقطع الصوره ويبداوا يشوفوا هم هيديروا الدار اللي كانوا بيحلموا يديروها ازاي، وخصوصا ان الاكل بدأ يخلص. فبيعرفوا ولعه انه هينزل يشوف اسامه الطباخ هيتصرف ازاي في موضوع الاكل ده، فبيطلب منه مفتاح يسيب له التليفون عشان يعمل مكالمه، وبيبعت لسعاد عشان يعرف رد فعلها. ولما بينزل بيأكد له ولعه انه فكر في كلامه واقتنع انه فعلا ملوش عيله غيرهم، وبيقرر يقطع الصوره فعلا. لكن في اللحظه دي بيوصل رد سعاد وبتظهر الصدمه على مفتاح، وبيأكد لولع انه مستغرب لانه عاش معاه سنين وما قدرش يعرفه، فبيأكد له ولع ان مفيش بينه وبين سعاد اي حاجه، وانها جات له من كام يوم وحاولت تقرب منه وهو رفض، فبيلومه مفتاح لانه خبى عنه، فبيأكد له انه عمل كده عشان ما يجرحوش. لكن مفتاح بيقول له انهم النهارده مفيش مكان هيجمعهم، وبيعرفوا انه عنده فرصه لحد بكره يا اما يلم حاجته ويمشي او يشيل المسؤوليه لوحده. وبعد شويه بيتفاجئ مفتاح لما بيشوف المز راجع الدار، وبيأكد له انه كان غلطان لما سابهم ومشي لانه اتبهدل جدا بره، وبيساله عن قطايف وولعه، فبيأكد له مفتاح ان في حاجات كتير اتغيرت في غيابه، فبيقول له المز انا هطلع عشان اتكلم مع قطايف، وما بيبقاش عارف انه مات. وبعدها بينزل مفتاح عشان يتكلم مع ماجد اللي بيسأله لو كان اتأكد من اللي بين سعاد وبين صاحبه ولا لأ، فبيبلغه انه اتأكد، فبيقترح عليه ماجد يخرجوا ويديروا الدار مع بعض. لكن مفتاح بيقول انه هيسيب الدار وهيمشي، وحتى لو ولع هو اللي مشي هيفضل محبوس، وبيعرفوا انهم وزعوا تركته وهو قرر ياخد الموبايل بتاعه. والصبح بيقرر مفتاح يمشي من الدار، وبيحاول ولع والمز يمنعوه لكنه بيبقى مصمم، وبيقسم له ولع انه ظلمه، وبيفكروا انهم طول عمرهم اكله واحده ونومه واحده، فبيقول له ان ده كان بيحصل لانهم كانوا مجبرين، وبيسيبهم وبيمشي. ولما بيخرج من الدار بتيجي رساله من سعاد على موبايل ماجد، وبيكتشف مفتاح انها كانت متفقه مع ماجد عشان تفرق بينه وبين ولعه، فبيرد عليها كانه ماجد وبيطلب منها تقابله، وده عشان يرجع منها الفلوس اللي نصبت عليه فيها. وبيرجع الدار مره تانيه وبيعتذر لولعه، وبيعرفوا انه اكتشف حقيقه سعاد، فبيلوموا لانه ما صدقوش من اول مره، فبيرجع يعتذر له وبيراضيه، فبيعرفهم ولعه انهم في مشكله اكبر لان الدار ما فيهاش اكل او فلوس عشان ياكلوا اخواتهم، وبيقترح عليهم يروحوا لياسين لانه وعده يساعدهم ويشغلهم. ولما مفتاح بيرفض يتعاون مع اي حد من طرف ماجد بيأكد له ولع ان ده الحل الوحيد اللي قدامهم، وبيوصلوا لبيت ياسين اللي بيأكد لهم انه هيشغلهم شغل قانوني، وبيعرفهم انه هيبعت لهم اجهزه كهربائيه يوزعوهم على المحلات، ولما بيوافقوا بيعرفهم انه هيحتاج منهم كل فتره يخلصوا له الشغل زي ما كانوا بيشتغلوا مع ماجد. وبيرفض مفتاح وبيحاول يمشي لكن صحابه بيمنعوه، وبيعرفوا ياسين انهم موافقين لانهم مجبرين. وبالليل بنشوف مفتاح وهو بيقابل تهاني وبيعرفها ان كان معاها حق لانه اكتشف حقيقه سعاد، فبتساله لو زعلان عليها لانه بيحبها، فبيأكد لها ان الموضوع ملوش علاقه بالحب وانه كان بس بيتمنى يبني معاها العيله اللي اتحرم منها، فبتطلب منه بما انهم بقوا اصحاب انه يساعدها ويجيب لها اي ورق يخص ماجد، فبيأكد لها ان الموضوع انتهى خلاص وانهم دلوقتي بيحاولوا يلاقوا اي طريقه ياكلوا بيها اخواتهم ويعلموهم. وبعد شويه بتوصل العربيه اللي بعتها ياسين للدار، وبيتصدم ولع لما بيكتشف ان اللي فيها ادويه مخدره مش زي ما كانوا متفقين اجهزه كهربائيه، وبيتضايق المز لانه وعدهم انهم يشتغلوا شغل نظيف، وبياخدوا الصناديق وبينزلوا للمخزن، وبيبقى مفتاح بيسأل لو هيعملوا في اخواتهم نفس اللي كان بيعملوا ماجد، فبيعرفوا ولع انهم هيشتغلوا بنفسهم لانهم لازم يجيبوا اكل في اسرع وقت، وبيقرروا يبداوا شغل في تغليف الادويه المخدره. والصبح بينزل مفتاح لغرفه التأديب وبيشوف عبيد وهو بيدي اكل لماجد، فبيطلب منه يطلع عشان عندهم شغل، فبيسخر منه ماجد لانهم حبسوه وبيشتغلوا هما في الادويه المخدره، فبيأكد له انهم بيعملوا كده عشان يربوا اخواتهم مش بياخدوا الفلوس لنفسهم. وبيرجع بذاكرته لما كانوا بيجيبوا الملف من ياسين والورق والصور وقعوا منه، واكتشف ان مفتاح هو ابن اخو ماجد وهو ملك الدار، فبيلوموا ماجد لانه خبى عن صاحبه الحقيقه، فبيأكد له انه عمل كده لانه كان خايف عليه يقتله زي قطايف، ودلوقتي خاف يقول له احسن هو اللي يقتله ويضيع نفسه، وبيأكد له انه منع ولع عنه بالعافيه. وبعدها بنشوف ولع وهو بيقابل سحر وسيد، وبيحاول يقنع سيد انه عايز يتجوز سحر عشان يبقوا عيلته لانه طول عمره محروم من العيله، وبيوعد سحر انه لما هيتجوزها هيعمل لها مكان في الدار وتعيش معاه هي وسيد، ولو عايزه كمان ممكن تشتغل هنا. فبتتصدم سحر وبتنفعل عليه وبتعرفه انها مش موافقه تسيب شغلها وبيتها عشان تعيش في الدار، فبيعرفها انه ما عندوش اي كلام تاني لانه مش ممكن يسيب الدار، وبيسيبها وبيمشي. وفي نفس الوقت بيبقى مفتاح بيقابل تهاني وبيعترف لها ان الملف اللي هي بتدور عليه معاه، فبتطلب منه يديهولها عشان يسجنه ماجد، فبينصحها تبطل تفكير في الموضوع ده، وبتساله مين ملك الدار الحقيقي،
فبيصدمها انه ولع، فبتستغرب لانه مخبي الحقيقه على صاحبه اللي عارف انه طول عمره بيدور على عيلته، فبيأكد لها ان هم عيلته، وبيبقى شاكك ان ممكن تبقى والدته اتفقت مع ماجد وهي السبب في كل ده، فبتعرفه انه بيفكر بطريقه غلط وانهم لازم ياخدوا الدار ويديروها بشكل قانوني، وبتأكد عليه ان ماجد لازم يدخل السجن. وبعدها بيروحوا عشان يقابلوا ياسين وبيبلغهم ان بكره هتوصل لجنه من الوزاره للدار، وبينصحهم يحاولوا يتصرفوا في ماجد اللي حابسينه وفي البضاعه اللي مخبينها في المخزن، وبيديله ملف فيه معلومات عن كل واحد من اعضاء اللجنه. ولما بيخرجوا بيقرروا يروحوا لشعيب وبيقنعوه انه يجي الدار بكره عشان يمثل انه بابا ماجد. وبالليل بنشوف عبيد وهو نازل غرفه التأديب وبيدي بدله لماجد وبيوعده انه هيخرجه، وقبل ما بيخرجوا من البدروم بيوصل له ولعه ومفتاح وبيرجعوا ماجد تاني للغرفه، وبيقرر ولعه يحبس عبيد معاه لانه اختاره وباعهم. وبعدها بينقلوا كل صناديق الادويه على السطح وبيبداوا يقروا الملف اللي فيه معلومات عن اعضاء لجنه الوزاره، وبيعرفوا كل واحد منهم بيركز على ايه، وبيبداوا يستعدوا وبيقرروا يستعينوا بعبيد لانه اكتر واحد بيعرف يتعامل مع الاطفال. وبينزل مفتاحه وبيخرج عبيد من غرفه التأديب وبيأكد له ان ماجد بيستغله وكفايه انه قتل قطايف، وبيساله لو هيوافق يساعدهم، فبيأكد له انه بيعتبرهم ولاده. والصبح بنشوفهم وهم بيستعدوا لاستقبال اللجنه وبيدربوا شعيب ازاي يعرف يتعامل كانه بابا ماجد، وبيظهر انه متوتر جدا. وبتيجي مكالمه من ياسين لولعه وبيصدموا انه واحد من اعضاء اللجنه اسمه محمود عارف شكل ماجد كويس، فبيطلب منه مفتاح يحاول يتصرف. وبيقرر ولعه يروح لبيت محمود وبيركب معاه العربيه وبيهدده وبيخطفه. وبعد شويه بتوصل اللجنه للدار وبيستقبلهم مفتاح ومعاه شعيب والمظ وبيبداوا جولتهم في الدار. وفي نفس الوقت بيبقى ولعه مع محمود في مكان مهجور وبيبدا يحكي له عن مشاكله مع سحر وبيطلب رايه، فبينصحه محمود يكمل معاها لو واثق فعلا انه هيقدر يتقبلها لما هتكبر في السن وفرق العمر اللي بينهم هيبقى ظاهر اكتر. وبالليل بنشوف اعضاء اللجنه وهم خارجين من الدار بعد ما راجعوا كل حاجه تخص الاطفال، وبيظهر انهم راضيين عن الدار بشكل كبير. وفي الوقت ده بيبقى محمود لسه مع ولعه وبيظهر انهم منسجمين جدا في الكلام، فبيقرر ولعه يقطع القعده وبيعرف محمود انه خلاص ممكن يمشي، وبيظهر ان محمود متضايق وبيطلب منه يجي يخطفه كل شويه. وبعدها بيروح ولعه عشان يقابل سيد وبيأكد له ان سحر كان معاها حق وانها ست ولازم يبقى لها خصوصيه وما ينفعش انها تعيش في الدار، وبيقنعوا انهم يقروا الفاتحه. وفي الوقت ده بتجيله مكالمه من مفتاح وبيطلب منه يجيب مأذون ويجي على الدار. وفي الدار بنشوف مفتاح هو والاطفال بيجهزوا عشان يعملوا فرح لعبيد وامينه، وبيوصل ولعه ومعاه سحر وسيد والمأذون وبيدخل وفرحان جدا. فبيحاول مفتاح يمهد له انه عايز يتكلم معاه في حاجه مهمه بس في وقت تاني، وبيطلب منه يطلع عشان يجيب امينه. وفي اللحظه دي بتوصل تهاني وبيعرفها مفتاح على عبيد اللي بيظهر انه متضايق لما بيشوفها، وبيلاحظ ان مفتاح معجب بيها، فبيقرر يصارحه بالحقيقه وبيعرفوا ان قطايف كان بيحب تهاني وكان دايما بيتكلم عنها وهي اللي طلبت منه يسرق لها الملف من مكتب ماجد. وبتظهر الصدمه على مفتاح وبيحاول يتماسك عشان الفرح، وبيتم الفرح وبيظهر ان كل الاطفال فرحانين جدا. وبعد الفرح بيدخل ولعه وبيتصدم لما المظ بيديه نسخه من صوره والدته ومعاها في الصوره ماجد وياسين، وبيعرفوا انه لقاها في حاجات ماجد. وبيقرر ولعه ياخد الصوره وبيوصل لبيت ياسين وبيوريه الصوره وبيهدده انه هيقتله لو ما قالش الحقيقه، فبيقرر يديله عنوان والدته. وبيوصل ولعه للعنوان وبتفتح له بنت فبيسالها عن استاذه هويده وبتنادي على والدتها. ولما بيدخل بتوصل هويده وبتبقى مستغربه انه دخل البيت من غير استئذان، فبيوريها الصوره اللي معاه فبتعرفه انها صوره مصطفى ابنها، فبيقول لها انها سابته مصطفى بس هم خلوه ولعه، وبيأكد لها انه كان بيدور عليها كتير جدا والصوره دي عمرها ما فرقته. فبتعرفه هويدا ان ابنها مات، فبيأكد لها انه لسه عايش واقف قدامها وبيعتذر لها لان الموقف اكيد غريب عليها وعليه هو كمان، وبتتهمه انه نصاب فبيعرفها انه مش جاي عشان عايز منها حاجه، وبيقسم لها ان هو اللي في الصوره، وبيبان عليه الحزن لانه طول عمره كان مستني اللحظه دي عشان يحكي لها اللي عملوه فيه، وبيعتذر لها تاني لانه ما كانش عارف انهم اقنعوه بموته. فبتساله هم مين، فبيعرفها ان ماجد اقنعه انها مش عايزاه، فبتستغرب لان ماجد يبقى عم ابنها، فبيتصدم لما بيعرف ان ماجد يبقى عمه. وبترجع هويدا تاكد له ان ابنها مات وبتقرر تطرده، وبيحاول يترجاها لكنها بتبقى مصممه وبتطلب منه يمشي، وبيحس ولع بالاحباط وبيطلب منها ترجع له الصوره وبيمشي. وبيرجع ولع على الدار وبينزل لماجد وبيساله هو ليه ظلمه بالشكل ده وخلاه يعيش عمره يتيم وحكم عليه بالموت من قبل ما يعيش، وبيتمنى انه كان مات بجد لانه طول عمره هو بيتمنى يلاقي صاحبه الصوره، وبيأكد له انه كان طول الوقت حاسس انه مميز عن اخواته لانه كان عنده حاجه يدور عليها، وبيستغرب انه سأل كل الناس بس ما سألوش هو، وبيقول انه خلاص عرف، وبيظهر عليه الندم لانه كان واقف قدام والدته وهي ما عرفتوش وكانت مقتنعه انه ميت. وبيسأل ماجد هو عمل كده ليه، فبيرد عليه ماجد انه عمل كده عشان بيحبه، وبيعرفوا ان بعد انفصال والدته عن والده اتجوزت وسافرت بره، وهو عمل كده عشان ما يخليهاش تاخد حضانته. فبيسالوا ولع مين اللي اداه الحق يحرمه من والدته، فبيفكروا ماجد انه ابن اخوه دمه ولحمه وهو رباه وكبره وعلمه، ووالدته اكيد ما كانتش تعرف تعمل كده،
فبيتهموا بالكذب وبيفكروا انه لا رباه ولا كبره، وكمان اجبره يشتغل في المخدرات. ولما بيقرر يمشي بيحاول ماجد يتلاعب بعواطفه وبيأكد له انه بيحبه، وبيطلع ولعه وبيتفاجئ ان والدته جايه الدار وبتعرفه ان المنطق بيقول ان ابنها مات، بس من اول ما شافته هي احساسها بيقولها العكس. فبيسالها لو كانت مصدقاه، فبتأكد له انها مصدقاه، وبتعرفه انها ما سابتوش وحاولت تعمل اي حاجه عشان تفضل جنبه. وبتبقى شايفه ماجد هو السبب في كل حاجه حصلت، وده لانه كان بيشاكك والده فيها لحد ما طلقها، وبتبقى شايفه انه اكيد عمل كده عشان الورث. وبتعرفه ان والده لما مات ماجد اقنعه ان هو كمان مات معاه. وفي الوقت ده بنشوف مفتاح وهو بيوري الملف اللي معاه الالمظ، فبيلومه لانه لحد دلوقتي ما قالش الولع، فبيأكد له انه كان خايف عليه. وبيرجع بذاكرته لليوم اللي جاب فيه الملف من ياسين، ووقتها دخل لماجد وسأله عن صحة اللي شافه، فهدده ماجد ان لو ولع عرف ولع هيموت. وبنرجع للحاضر وبنشوف ألمظ وهو بيأكد لمفتاح انه لازم يقول الحقيقة لولع حالا، وبيعرفه انه لقى صورة زي اللي معاه في غرفة ماجد واداها له واخدها وخرج. وبنرجع وبنشوف هويدا وهي بتسأل عن ماجد، فبيعرفها ولع انهم حابسينه لانه قتل واحد من اخواتهم، فبتطلب منه يسمح لها تشوفه. وفي الوقت ده بيدخل مفتاح وألمظ وبتظهر الفرحة على ولع، وبيعرفهم على والدته وبيبقى فرحان جدا، وبيقول له مفتاح انه عايز يتكلم معاه بس في حاجة لازم يعملها الأول. وبياخد والدته وبينزل غرفة التأديب، وبتطلب من ولع تسيبه لوحدها، وبتسأل ماجد هو عمل كل ده ليه، فبيأكد لها انها كانت تستاهل، وبتلومه لانه حرمها من ابنها عشان الفلوس، فبيتهمها ان هي كمان اتجوزت اخوه عشان الفلوس، وده لانه وقتها كان عندها 20 سنه واخوه عنده حاجه و60 سنه. فبتعرفه انها ست محترمه مش زيه، فبيرد عليها ان مفيش ست محترمه تسيب ابنها وتروح تتجوز، وبتأكد له انها ما اتجوزتش غير بعد ما حرموها من ابنها، وبتقول له انها بعد السنين دي كلها بقت مع ابنها وهو في غرفه تحت الارض وهيفضل فيها لحد ما يموت. وبتطلع هويدا مع ولعه، وبيقرر مفتاح يستغل لحظه السعاده اللي فيها صاحبه عشان يقول له الحقيقه ويديله الورق اللي يثبت حقه في الدار، وبياخده وبيخرجوا وبيبارك له انه اخيرا لقى والدته، فبيستغرب لانه جايبه بعيد عشان يبارك له. فبيفكروا مفتاح لما وعده انه مش هيزعل منه، فبيأكد له ولع ان اخوه مستحيل يزعل منه، وبيديله مفتاح الملف وبيعرفوا ان فيه كل الاوراق اللي تثبت ملكيته للدار، وفي كمان ورق يقدر بيه يسجن ماجد. وبتظهر الصدمه على ولع وبيأكد لمفتاح انه مش فاهم حاجه. وفي الوقت ده بنشوف عبيد وهو بيفتح الباب لماجد وبيطلب منه ما يخرجش غير لما كل اللي في الدار يناموا. وبنرجع وبنشوف ولع وهو مصدوم لان مفتاح كان عارف الحقيقه وخبى عليه وبيتهمه بالخيانه، فبيقسم له مفتاح انه كان هيقول له. فبيفكروا ولع برد فعله لما عرف موضوع سعاد، فبيقول له مفتاح انه كان غلطان، فبيقول له ولع انه شبه ماجد لانهم كانوا الاثنين عارفين الحقيقه وخبوا عليه وسابوه يسال كل الناس، وهما الاثنين بيحكموا عقلهم في كل حاجه، وبيعرفوا انه من دلوقتي مش اخوه ومش عايز يشوفه مره تانية. فبيحاول مفتاح يهديه، فبينفعل اكتر وبيطلب منه يمشي. وفي اللحظه دي بتدخل هويدا وألمظ، وبيحاول ألمظ يقنعه يسمع مفتاح لكنه بيرفض وبيطلب منه يمشي من الدار. وبعد شويه بنشوف ماجد وهو بيهرب، والصبح بنشوف ولع وهو بيقابل هويدا وبتعرفه انها عايزه تعرف كل حاجه عن حياته، فبيقرر ياخدها وراه على الموتوسيكل. وفي نفس الوقت بنشوف مفتاح وهو بيقابل تهاني وبتحاول تواسيه، وبتعرفه ان رد فعل ولع كان طبيعي وبتنصحه يديه شويه وقت، فبيقولها انه جاي عشان يسالها ايه اللي كان بينها وبين قطايف، فبتأكد له ان ما كانش بينهم حاجه. فبيسالها هو سرق الملف عشان ينتقم من ماجد ولا عشان كان بيحبها. وبنرجع وبنشوف ولع وهو داخل مع هويدا للمكان اللي بتشتغل فيه سحر، ولما بتشوفهم بتستقبلهم وبتدخل عشان تجيب لهم شاي، وبتبقى هويدا شايفه انها اكبر من ولع بكتير، فبيأكد لها ان ده مش مهم، وبيعرفها انها لما طلبت منه يعرفها على حياته قرر يعرفها على سحر، وبيبقى شايف انها من اهم الحاجات اللي في حياته، وده لانها جدعه وبتحبه عشان نفسه وبس. وبيأكد لها ان بالنسبه له مهم جدا انها تبارك له الجواز. لكن في اللحظه دي بيجي له مكالمه من عبيد وبيبلغه ان ماجد هرب، فبيسيب هويدا مع سحر وبيرجع الدار بسرعه. وبعد شويه بنشوف عبيد وهو متوتر وبيأكد لهم انه ما عملش حاجه، فبيقول له ولع ان ده مش مهم لانهم في كل الاحوال كانوا هيبلغوا عن ماجد، وبيبقى شايف ان الشرطه تقبض عليه بره الدار احسن. وقبل ما بيمشي بيفكروا ان دي تالت مره يختار ماجد ويبيعهم، وبيرجع عبيد غرفته وبيكلم ماجد وبيبلغه ان ولع هيسلم الملف للشرطه، فبيأمروا ماجد يخلي رجالته يخرجوا ورا ولع وياخدوا منه الملف. وفي اللحظه دي بتوصل امينه وبتسمعه وبتدخل وهي منفعله وبتساله هو بيعمل ايه. وبنرجع وبنشوف تهاني وهي بتاكد لمفتاح ان ما كانش فيه في قلبها اي مشاعر لقطايف، وبتبقى شايفه ان حبه ليها مش ذنبها، فبيقول لها انه مش هينفع يشوفها تاني لانه مش عايز يحس انه بيخون صاحبه، وبيبقى حاسس انه اتكتب عليه يعيش وحيد. وفي اللحظه دي بتجيله مكالمه من امينه، فبيطلب منها ما تخليش ولع يسيب الدار عشان ماجد ممكن يأذيه، وبيتحرك بسرعه عشان يلحقه. وبيوصل مفتاح وبيقابل ولع على باب الدار، فبيحاول يقنعه ما يخرجش لوحده، لكن ولع بيقوله ان ده ما يخصوش، فبيحاول مفتاح يصالحه وبيعرفه انه كان بيحاول يحميه وبيبوس راسه عشان يراضيه. فبيأكد له ولع انه هيفضل طول عمره بيحبه وبيترجاه يسيبه دلوقتي. ولما بيخرج من الدار بيوصل واحد وبيخطف منه الملف وبيحاول يطعنه، فبيتدخل مفتاح وبياخد الطعنه مكانه، وبيبقى بيحاول يتحرك عشان يلحق الراجل قبل ما يهرب بالملف. فبيحاول ولع يهديه وبيوقف له نزيف، ولما بيلاحظ انه بيفقد الوعي بيترجاه يفوق، وبيحاول مفتاح يطمن ولع انه بخير،
وفجأة بيبدأ يغيب عن الوعي وبينهار ولع وبينادي على ألمظ وأمينة وبيترجاهم يجيبوا الإسعاف. وبعدها بنشوف ولع وألمظ وهما بيشيعوا جنازة مفتاح وبيبقى ظاهر عليهم الحزن، وبيبدأ ولع يسترجع ذكرياته مع صديق عمره وبيفتكر آخر لحظة جمعتهم وبينهار. وبعدها بنشوف عبيد وهو بيبكي على مفتاح وبيبقى حاسس ان ولاده اللي رباهم بيموتوا واحد ورا التاني، وبيبدأ يلوم نفسه وبيحس ان اللي حصل كان بسببه. وبتدخل أمينة فبيعرفها ان مفتاح هو اللي شجعه يعترف لها بحبه، وبيأكد لها انها كان معاها حق لما حذرته من ماجد، وبيبقى شايف انه اذاهم كلهم وبيطلب منها يمشوا من الدار حالا. ولما بيلاحظ انها مش بترد بيسألها يا ساكتة ليه، فبتصدمه انها عايزة تتطلق، وبيحاول يترجاها تفضل معاه لكنها بتسيبه وبتخرج. وبالليل بنشوف ولع عند قبر مفتاح وبيقسم له انه مسامحه وبيأكد له انه لو اتخير بينه وبين انه يلاقي والدته كان اختاره، وبيلومه لانه سابه ومشي وبيبقى مش عارف هيعيش من بعده ازاي. وبيفتكر قطايف وبيبقى حاسس انهم مع بعض في مكان احسن، وبيقسم انه مش هيسيب حقهم. وفي اللحظه دي بتوصل تهاني وبتعرفوا انهم مش لازم يسيبوا حق مفتاح، وبتعرفوا انه اكيد مش هيبقى عايزه يعرض نفسه للخطر. وبيرجع ولع الدار وبيطلب من عبيد يكلم ماجد وبيكتشف انه قافل تليفونه، فبيسال عبيد عن مكانه فبيقسم له انه ما يعرفش هو فين. فبيقرر يروح لبيت ياسين وبيساله عن مكان ماجد، ولما بينكر بيتهمه انه كذاب وبيبدا يشتبك مع رجالته وبيتغلب عليهم وبيهدده بالقتل لو ما قالش على مكان ماجد. وبعد شويه بيوصل ولع للبيت اللي هربان فيه ماجد وبيضربه وبيأكد له انه مش جاي عشان يساله عن السبب اللي خلاه يحرمه من والدته ويتمه، بس جاي عشان يساله هو ليه قتل 2 من اخواته. فبيأكد له ماجد انه ما كانش يقصد يقتل مفتاح وان قطايف كان خاين، وبيحاول يتلاعب بمشاعره وبيأكد له انه رباه وحافظ له على ماله. لكن ولع بينفعل وبيساله عن الملف فبيعرفه انه مجهزه له من بدري ومستنيه. فبيقول له ولع ان ده هيسهل على الشرطه، فبيلومه ماجد لانه بلغ عنه. لكن ولع بيقول انه كان يتمنى يقتله بايده بس قرر يسمع كلام مفتاح اخوه ويستخدم عقله. وفي اللحظه دي بتوصل الشرطه وبيدخلوا يقبضوا على ماجد، وبيرجع ولع الدار وبيقرر هو والمظ يحرقوا شحنه المخدرات الاخيره اللي بعتها ياسين. وبعد سنه بنشوف ولع وهو داخل الدار وبيبقى عامل بازار في الدار فيه مجموعه معارض، من ضمنهم معرض الكتاب اللي كان بيتمنى قطايف يعمله، وبيقابل سحر وبنعرف انهم اتجوزوا وبقت حامل. وبعدها بيطلع سطح الدار وبيبدا يتكلم مع مفتاح وبيحكي له انه عمل بازار وعمل المكتبه اللي كان قطايف بيتمنى يعملها، وبيوعده انه هيسمي ابنه على اسمه، وبيبقى شايف ان كلامه معاه هو الحاجه الوحيده اللي بتريحه، وبيتمنى انه كان يبقى موجود معاه في يوم زي ده ويعيش الحياه اللي كان بيتمناها، بس بيبقى متاكد ان دلوقتي اكيد في مكان احسن مع قطايف. وبيظهر عليه الحزن جدا وبيأكد لمفتاح انه وحشه جدا وبيتخيل انه جنبه زي ما عاشوا عمرهم كله مع بعض. وبيخلص المسلسل، واللي بعتبره في رأيي احسن مسلسل في النص الاول من مسلسلات رمضان السيزون ده، ومن احسن المسلسلات اللي شفتها في حياتي. والفيديو ده كتبته شيماء محمد وسجله محمد طاهر اللي هو انا يعني، ومنتجه احمد ضياء. سلام.